صباح الخير. بغض النظر عن شعري. بس انا بما اني ما بخرجش وما بشوفش ناس يعني فاغلبيه الوقت ده بيبقى شكلي. احنا كان بقالنا فتره بنشتكي عشان الاكل كان وحش جدا جدا جدا. يعني انا مش عارفه لو انا قلت ده قبل كده في الفيديوز اللي فاتت. بس بجد الاكل وحش قوي، وهم اخيرا بعد اسبوع تقريبا من الشكوى غيروا لنا الشركه المسؤوله عن الاكل. تعالوا نشوف مع بعض هم جايبين ايه. انا لسه ما اعرفش هم جايبين ايه، بس تعالوا نشوف. هو اهو الفطار، هو لا يمت الفطار بتاعنا بصلة ولا الفطار بتاع اي حد. بس انا مش عارفه، هي الكميه كبيره قوي، فانا مش عارفه هو ده الفطار بس ولا ده اللي احنا هنقسمه على اليوم كله. مش عارفه بصراحه. بس انا يعني يا رب يا رب ما يكونش ده اللي احنا هنقسمه على اليوم كله. لما عرفت ان انا هسافر كوريا كانت اخر حاجه ممكن اتوقعها ان انا هتبقى اكبر مشاكلي هي الاكل، لان انا بحب الاكل الكوري جدا جدا جدا. لكن فكره ان في حد هو اللي بيتحكم في احنا بناكل ايه، الموضوع بجد سخيف جدا جدا جدا. انا في العادي بفطر فاكهه، بفطر فاكهه، ولو يعني بقى عايزه اتقل قوي ممكن اكل زبادي، وده ما بيحصلش. يعني انا دايما بفطر فاكهه. انا من ساعه ما ابتديت الكورنتين وانا ما اكلتش فاكهه فريش تماما نهائي. ما حصلش. وبس من كام يوم ابتديت اكل الفاكهه اللي هي الريزيرفد، فرحنا اشتكينا يا جماعه الاكل دوت مش طبيعي، ده مش اكل بني ادمين، الحاجات اللي انتوا كاتبينها مش هي اللي انتوا باعتينها، وكل الكلام دوت اتقال. فضلت بعت. اصلا ده اكل تقيل جدا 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 على الصبح. يعني انا مش طالبه كتير، عيش بضايه شويه فاكهه، مش اكتر من كده بجد. معرفش الموضوع صعب عليهم ليه جدا كده. والعلبتين دولت ده فطار وغدا، هما الاتنين شبه بعض بالظبط تقريبا. وبعدين الوضع كان هيبقى مختلف لو انا عايشه حياتي عادي، مش انا مثلا قاعده محبوسه في اوضه. هيبقى يعني في حاجه تانية بتشغلني غير ان انا ابقى مركزه ان الاكل حلو ولا لا. الموضوع سخيف ومؤرق جدا جدا جدا. يعني في طلاب كتيره جدا هم بيتعاملوا معاهم، والناس بتبعت صور طبيعيه جدا لفطار عادي جدا. ده غير ان الكواليتي بتاعت الاكل ما كانتش ادميه يعني. ممكن احط لكم فيديو البطاطسايه. يعني حاطين لنا بطاطسايه مش اصلا مستويه، وهي دي الحاجه الوحيده اللي انتوا ممكن تاكلوها مع العيش في الوجبه اللي هم كانوا حاطينها. لما طلبنا تغيير ده اللي جه. بما اني اتكلمت على العيوب اللي هي بتاعه الاكل والكلام دوت، برضو لازم اقول لكم على حاجه حلوه. يعني كان في بنوته اللي هي مسؤوله اصلا على عننا احنا اللي هم التلامذه اللي مش كوريين. قلت لها ان انا اليو اس بي بتاعي بتاع الموبايل يعني كان فيه مشكله وكده، فهي ادتني بتاعها. فانا يعني حاولت ادور على اي حاجه تانية انا ممكن اديها لها، علشان هي عملت لي الموضوع ده. الكوريين بيحبوا قوي الحوارات ديت، يعني بيحبوا ان هم يقدموا هدايا لبعض، وبيحبوا لما يكونوا رايحين لهم البيت لازم تجيبوا لهم حاجه. بيحبوا يعزموا بعض كتير قوي. فالحاجات دي it means a lot to them يعني بتعني لهم الكثير. دي الحاجات اللي انا جايباها معايا من مصر. جايبه مولتو، وجايبه شوكولاته عادي جدا بتاع ده انا بحبه جدا جدا. جايبه معمول، فانا حاسه ان اكتر حاجه يعني ممكن انا اديها لها وتبقى ريليتد بمصر او بالوطن العربي عامه يعني المعمول. فانا قررت ان انا هديها 3، بس انا كنت عايزه اغلفهم لها بطريقه كده كيوت او اي حاجه، فانا ما عنديش اي حاجه غير ورقه. فانا قررت يعني فانا عملت سيرش على فيديو ان انا ازاي الف هديه من غير ما يكون عندي لزق ولا يكون معايا رباط او اي حاجه. وده بقى اللي انا هحاول اعمله دلوقتي. بوريكم النتيجه، ممكن بقى ابقى ارسم لها عليها او اي حاجه. اهو ده البوكس اللي انا عملته. بصوا لفتها. انا فخوره بنفسي جدا. يعني شكلها متبهدل شويتين بس انا فخوره بنفسي. ده اللي انا توصلت له عشان اخلي الورقه شكلها كيوت اكتر شويه. بس يا رب يعجبها بقى، ويا رب البسكوت نفسه يعجبها اصلا ما يكونش اتكسر عشان انا رسمت عليه وهو جوه. اتفرج على فريندز. انا حطيتها لها بره. اي شعري مسك في قبرة الباب. يا جماعه اللي حصل ده من اكتر الحاجات الكيوت اللي في الوجود بجد. انا امبارح كنت بقول لها ان انا اتقرصت، كنت عايزه اعرف هل انا هموت ولا لا عشان كانت بتحرقني جدا جدا جدا. فجابت لي الرولان ده مع اني قلت لها انا مش عايزه، فجابت لي كريم ورول اون يعني. بس بجد جابت لي فاكهه. انتوا مش متخيلين انا هعيط من الفرحه والله. هم عندهم الخوخ بيعملوه على انه ذهب. جماعه الاربع خوخات دولت ب 13800 وان. يعني ثانية واحدة عشان كنت حولتها ونسيت. يعني ب185 جنيه حرفيا. 4 خوخات ب185 جنيه. ففعلا لازم يعملوه كده على انه دهب. دهب بجد.
والتفاح والموز انا مش عارفه سعره كام، بس انا متاكده ان هي حاجه مهوله. ده العشاء اهو، هو نفس شكل الفطار، هو نفس شكل الغدا. وده بقيه الرز، هما باعتين 3 اطباق رز زي ده بجد، وانا ما اكلتش غير دول من واحد يعني، فمش ممكن كميه هدر اكل مش طبيعي. انا بجد مش عارفه في ايه. هما يعني الاكل خلص في كوريا؟ والله ما اعرف. انا كنت بلاقي اكل كوري في مصر اكتر من اللي انا بلاقيه في كوريا يعني. التانيين كان اكلهم وحش، بس على الاقل كانوا بيجددوا لنا، لكن مش ممكن ال3 وجبات نفس الحاجه بالظبط. هانت باذن الله، هانت. انا هصبر نفسي عشان يعني هانت خلاص، وهمشي من هنا ان شاء الله. بصوا الشمس طلعت، مش مصدقه نفسي. السما زرقاء. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ بما اني صحيت النهارده ولقيت ان في شمس، يعني الدنيا مشرقه شويه، فقلت البس بقى واغير الاشكال الغريبه اللي انتوا كنتوا بتشوفوها الكام يوم اللي فاتوا. انا بعتذر جدا على المناظر اللي انتوا شفتوها، اللي هو انا يعني. لما عرفت ان انا هقعد 14 يوم كوارنتين، كان الموضوع بالنسبه لي صعب جدا جدا جدا. انا اصلا شخص ما بيقعدش في البيت يعني، انا بحب الخروج جدا وكده. لو كنتوا شفتوا الفلوجز بتاعتي قبل كده هتلاقوا ان انا اصلا يعني انا بخرج كتير جدا، وما بحبش خالص اقعد في البيت. يعني انا كان عندي اكتئاب بسبب ان الشغل في البيت، عشان انا مش بعرف اتحرك زي ما انا عايزه او اخرج قد ما انا عايزه. فلما فكرت ان انا هقعد ال 14 يوم دولت في اوضه مش هعرف اعمل اي حاجه خالص، قعدت اتفرج على فيديوز كتير قوي وحاجات علشان اعرف انا المفروض هعمل ايه. واكشلي لقيت الناس يعني عادي، ما بيبقاش الموضوع فارق معاهم، بس انا فارق معايا. انا هقول لكم ايه الاستراتيجي اللي انا حطيتها او ايه الطريقه اللي انا بفكر بيها عشان ما اتجننش يعني. طبعا انا لسه موضبه الاوضه، فقلت يعني استغل الموضوع واوريكم الاوضه. انا مقسماها 3 ستيشنز، يعني في 3 اماكن مختلفين بتعمل فيهم حاجات مختلفه، عشان احس ان انا بتحرك من مكان لمكان، يعني انه مش انا مش قاعده في نفس الاوضه، لا انا قاعده في 3 اماكن مختلفه. فهنا المكتب انا دايما بعمل فيه بقى اللي هو اديتنج مثلا، او ان انا اكل يعني. المكتب او اكتب حاجه، اذاكر حاجه. المكتب الحاجة اللي هي شغل وكده، وساعات ببقى بتفرج وانا باكل يعني، فشويه ترفيهي مع الاكل، بس برضو ستيل الاكل والشغل. وهنا السرير ده ترفيه بس ونوم. يعني انا مثلا لو هشغل حاجه على التلفزيون، بس اكشلي مش بعرف اشغل كل حاجه انا عايزاها علشان مفيش غير يوتيوب بس شغال على التلفزيون، فلو ده هيحصل هيبقى على السرير. لو انا هتفرج على تمثيليه بس مش هبقى باكل مثلا او اي حاجه، برضو هيبقى على السرير. تالت ستيشن وهي اخر واحده، هي هنا قدام البلكونه، بقعد هنا على الارض، يا اما بجيب كرسي. ممكن مثلا لو انا عايزه اقرا كتاب، او ان انا عايزه اكل وانا قاعده بس بتفرج على الفيو، مش بتفرج مثلا على التلفزيون او كده، فدي برضو the third station. فدولت 3 ستيشنز مختلفين، 3 اماكن مختلفين في الاوضه. ما ينفعش الحاجه اللي انا بعملها هنا اعملها هنا او العكس، او ما ينفعش اعمل كل حاجه انا عايزه اعملها في نفس المكان، عشان ما احسش بفكره الملل ان هو ما فيش اي حاجه بتتحرك من مكانها. تاني بوينت، ودي من اهم البوينتس بالنسبه لي، ان انا لما اصحى الصبح او قبلها يوم بالليل اكتب كل الحاجات اللي انا محتاجه ان انا اخلصها بكره، عشان احس ان انا مشغوله قوي واليوم مهم قوي وعندي حاجات كتير قوي اعملها، فانا اصلا ما عنديش وقت ان انا احس ان انا ملانه او زهقانه. ده مش معناه ان انا مش بزهق وبمل، لا، بس ده بيقلل الموضوع بطريقه كبيره جدا. يعني خليني اوريكم مثال. هنا مثلا ديت الحاجات اللي انا المفروض اخلص اديتنج لفيديو معين، المفروض ان انا اعمل ليج ورك اوت مثلا، المفروض ان انا ارمي الزباله، ابلود فيديو، ابتدي حتى مثلا ان انا ابتدي تمثيليه جديده، انا برضو كاتبه حاجه زي كده. ان انا اصور اللي انا بعمله ده دلوقتي. ده برضو حاجه من الحاجات اللي المفروض اخلصها النهارده. فاحساس ان انتوا بتنجزوا بيمنع فكره ان انتوا حاسين ان انتوا محبوسين، او ان انتوا مفيش هدف من ان انتوا قاعدين 14 يوم يعني ما بتعملوش اي حاجه. من اكتر الحاجات اللي بتحسسني ان انا عملت حاجه او ان انا مش زهقانه او كده، لما الطاقه اللي عندي بخرجها. فلازم يبقى في حاجه بتخرجوا الطاقه بتاعتكم فيها في اليوم، زي مثلا ان انتوا تنظفوا الاوضه، زي ان انتوا مثلا تعملوا ورك اوت معين على مثلا ورا فيديو على اليوتيوب، ان انتوا تعملوا حاجه تمرينات معينه انتوا بتحبوها. انا جايبه معايا مثلا نط الحبل، هو انا لسه ما استخدمتوش لحد دلوقتي، بس لو وصلت للبوينت ان انا حاسه ان انا بجد زهقانه قوي هقعد احاول انط الحبل. ان انتوا تتعلموا حاجه جديده مثلا. زي ان انتوا مثلا تتعلموا ازاي ترسموا، او ان انتوا تبقوا اقوى مثلا في الضغط، الحاجات ديت يعني كده. غير بقى ان انتوا تتعلموا حاجه جديده، ان انتوا تعملوا الحاجه اللي انتوا بتحبوها. يعني مثلا لو انتوا بتعرفوا ترسموا، جيبوا الالوان والسكتش بتاعكم وارسموا، ويعني خدوها فرصه كده. ان انتوا احنا عندنا كل الوقت ان احنا نعمل كل حاجه احنا عايزينها وما عرفناش نعملها قبل كده. لو بتحبوا تقروا لازم تجيبوا معاكم كتب. انا مثلا بحب اعمل اديتنج، فجبت اللابتوب عشان اعمل اديتنج عليه، ولازم يكون معاكم نوع من انواع التسليه، يعني لازم يكون في حاجه ديجيتال، يعني لازم يبقى
يبقى معاكم لابتوب او انتوا واثقين مثلا المكان اللي انتوا رايحينه يكون التلفزيون بتاعه سمارت مثلا، او الموبايل بتاعكم عادي انتوا ممكن تتفرجوا فيه. فيعني لازم يبقى معاكم حاجه زي كده، علشان الموضوع هيبقى صعب قوي من غير الحاجات اللي هي بتضيع الوقت دي زي التمثيليات والكلام ده. اخر حاجه، ودي بالنسبه لي انا مش عارفه بالنسبه للناس التانية هيبقى ده بالنسبه لهم احسن ولا لا، بس انا ما بحبش اقعد اعد انا ناقص لي كام يوم، علشان لما بعمل كده الايام بتعدي ابطا بكتير بالنسبه لي. يعني مثلا لو انتم مستنيين حاجه هتحصل بعد شهر، اول اسبوعين او اول 3 اسابيع من الشهر بيعدوا بسرعه قوي مقارنه باخر اسبوع، علشان يعني بحس ان طاقه الانتظار دي بتولد بطء. بتخلي يعني انتوا لو فضلتوا باصين للساعه علشان الدقيقه تعدي مش هتعدي، مع ان انتوا لو مش مركزين مع الساعه اصلا الدقايق بتعدي في ثواني تقريبا، ده بيبقى احساسكم بيها يعني. او ان الاوضه تبقى متوضبه وان الاوضه تبقى نظيفه، علشان اصلا الكركبه بتطلع نيجاتيف انرجي، حتى لو انتوا في العادي مش بتنضفوا المكان اللي انتوا قاعدين فيه، او يعني عادي لو هو مكركب، ما تعملوش كده لما يكون في فتره انتوا محتاجين فيها اي سنه بوزيتيف انرجي. فحاولوا دايما ان المكان حواليكم يكون مرتب ويكون نظيف، ويكون ان انتوا تبقوا مبسوطين ان انتوا قاعدين في المكان دوت، علشان هي مش ناقصه كمان طاقه كركبه، او ان انتوا تبصوا على حاجه تحسوا ان هي مش نظيفه او مش حلوه او كده فتتضايقوا اكتر. في ناس كانوا بيقولوا حاجه غريبه كده بتساعدهم، بس انا دي بالنسبه لي حاجه يعني معرفش، بس هي مختلفه بالنسبه لي مش حاجه ممكن تساعدني. انه كل يوم بيصحوا الصبح يعملوا كل حاجة على انهم نازلين، يعني بيصحوا الصبح يجهزوا ويلبسوا وكل حاجة، وبعد كده يبتدوا يقعدوا يومهم عادي. بس انا اصلا مش ببقى مستريحة بلبس الخروج، يمكن دي حاجة تساعد حد ان هو بيوهم مخه ان احنا هنعمل حاجة مهمة النهاردة. انا اسفة، انا عارفة ان انا رغيت كتير جدا جدا جدا، بس الهدف من الفيديو ده ان انا اقدر اساعد اي حد بجد يعني هيمر بحاجه زي كده. هي دي حاجه سخيفه جدا، بس يعني يا ريت محدش يمر بيها خالص، بس لو حد هيمر بيها صدقوني الحاجات ديت بتسهل وعن تجربه يعني. شغل التلفزيون اتفرج على اي حاجه عشان انا تعبانه قوي. انا نمت شويه وصحيت بالقرصه دي، زي ما انتم شايفين كده الناموس عندهم ما بيهزرش، الناموس كبير قوي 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 عشان سبت الباب مفتوح شويه. بصوا في اللي هي الحشرات دي كتير قوي، تقريبا فرحانين ان الدنيا مش بتمطر. انا كان بقالي كذا ساعه بعمل اديتنج وماشيه على ديت لحد ما خلصت كل حاجه انا كنت المفروض اعملها النهارده، الحمد لله خلصتهم. وعايزه اقول لكم ان الثلاث وجبات بتوع النهارده كانوا هما بالظبط الثلاث وجبات بتوع امبارح للاسف الشديد، وتقريبا هنكمل كده لنهايه الاسبوع. انا مش عارفه بصراحه انا المفروض اعمل ايه، بس انا قررت خلاص ان انا يعني هتقبل الامر الواقع واقعد ادعي عليهم مثلا، مش عارفه. بصوا السما شكلها حلو قوي، البحر باين في شمس. يا جماعه انا بنيت الصرح العظيم ده عشان اعرف اصور لكم تايم لابس، فبليز انجوي ات. شكل نور الشمس وهو بيتخبى بالسحاب وبيعمل اشكال على الارض لما تسرع كانه كان بيعزف سيمفونيه. بجد شكله كان تحفه بجد. سامعين الصوت ده؟ تفتكروا ده صوت ايه؟ انا شكيت ان ده صوت بومة وعملت سيرش عشان اعرف لو في جيجو بوم، واكتشلي عندهم كل انواع البوم ديت. الغروب ده شكله حلو قوي، بصوا. انا من ساعه ما قعدت في الاوضه دي وانا ما بشوفش الشمس. علشان الغروب هنا والشروق الناحيه التانية هنا برضو، مش بعرف اشوفه. المية هنا في كوريا غريبة جدا، يعني أنا مش قادرة أحدد هي حلوة ولا وحشة، بس أنا حاساها مش بتنضف كويس، معرفش ليه. أنا لسه مجربتهاش في غسيل الهدوم، بس يعني في الحمى حاسة إن هي مش بتنضف كويس. يعني مثلا بدل ما المفروض أغسل شعري مرتين المفروض أغسله 3 مرات عشان ينضف زي ما أنا بحبه. وكمان بتنشف الشعر، أو يمكن بتنشف لي شعري أنا يعني، ومعرفش بيقف بطريقة غريبة جدا، مش عارفة بصراحة. لسه لازم أجرب مرات أكتر من كده، بس
بس بجد لحد دلوقتي تجربتي معاها مش كويسة يعني. مع شعري غريب جدا، مش بعرف اسيبه، لازم المه عشان غريب جدا جدا. يا جماعة هو انا بقالي كتير قوي قاعدة هنا، بس انا اكتشفت حاجة جامدة لسه مكتشفاها. الستارة فيها تو اوبشنز ان انتوا تزودوا يعني تغطية الإضاءة، بس في نفس الستارة. أنا دايما بالنسبة لي بتبقى 2، بس يعني ده أول اوبشن. كده تاني اوبشن لو عملت كده هتبقى فاتحة، فبصوا الفرق. دي تغطية ودي تغطية على حسب انتوا عايزين قد ايه إضاءة. النهاردة للتغيير، بما ان نفس الوجبة بتجيلي كل يوم لل3 وجبات، فجبت ده أجربه. هو برضو حراق، يعني كل حاجة عندهم حراقة. انا دلوقتي بتفرج على دراما كوري اسمها كراش لاندنج اون يو، جامده جدا لو اي حد انترستد في الدراماز الكوري. وبجد اللي انا هموت عليه بجد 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 هي الفراخ دي. بجد نفسي في قطمه، نفسي في قطمه. يا جماعه صباح الخير. الساعه دلوقتي 9:15. انا لابسه، انتوا متخيلين؟ بس ده مش عشان انا ماشيه، لا، علشان احنا رايحين دلوقتي نعمل مسحه، اللي هي المفروض ان احنا نعمل المسحه ديت قبل ما نخرج على طول، عشان بكره باذن الله هنتشيك اوت على الساعه 12 باذن الله. لو المسحه نيجاتيف احنا نازلين دلوقتي. انا مش مصدقه ان انا هفتح الباب دوت وامشي خطوات، وهنروح احنا رايحين مكان وراجعين تاني، فيعني هناخد شويه راحه من الحبس. فانا مش مصدقه نفسي بجد. انتوا مش متخيلين مدى السعاده بتاعتي. فقلت لازم ان انا اسجل معاكم اللحظه الرهيبه دي. بما اني يعني كده كده بكره باذن الله هتشيك اوت، بس برضو انا سعيده جدا انه قبلها بيوم حتى ان انا هعرف اتمشى شويه. بصوا الجو حلو ازاي، البحر باين. هاي يا بحر. عامله ايه؟ الحمد لله. عامله ايه؟ اهو الباص اللي هياخدنا. رجعت تاني لأرض الوطن. للأوضة تاني يعني. يا رب النتيجة تطلع نيجاتيف عشان ده يبقى آخر يوم أشوف فيها الأوضة، أشوف فيه الأوضة ديت. بس في نفس الوقت يعني هتوحشني نسبيا، لازم توحشني يعني، قضيت فيها أيام عمري الحلوة. جماعة الغدا جه. أنا كنت بتوحم على البتاعة دي امبارح بجد. التلفزيون فيه كيبورد وماوس، الريموت بتاع التلفزيون، موضوع جامد قوي. برغم اني كنت محبوسة هنا، بس لسبب ما غريب انا حاسة ان المكان هيوحشني. مش عارفة بصراحة، بس يعني حاسة ان انا هفتقد المكان جدا. يمكن سبب كبير ان انا مش عارفة انا مقبلة على ايه او ايه الجاي، او انا هقعد في المكان هناك عامل ازاي بصراحة. دي اخر مرة اشوف فيها المنظر بالليل. بصوا القمر. انا عارفة انه مش باين قوي بس يعني. ازيكم يا جماعه صباح الخير. الكيرلز رجعت تاني عشان انا هرجع اشوف بني ادمين، مش هشوفهم قوي عشان احنا الكورس هناخده اونلاين، اللي هو كورس اللغه اللي احنا هناخده الاول. المفروض ان انا ماشيه والمفروض ان انا ابقى مبسوطه عشان انا اخيرا هحصل على حريتي، بس لسبب ما انا برضو هفتقد المكان. لما كان الموضوع يعني حبسه وكده كنت اللي هو لا، ونفسي بس يعني كنت بخرج اقف في البلكونه اعمل خطوه، ودي غير قانونيه يعني، علشان انا حاسه ان انا مخنوق كده دلوقتي، عشان عارفه ان انا همشي عادي، فحابه المكان او عادي، مش عايزه اخرج، مش عايزه انزل ولا اي حاجه. يعني الموضوع بجد غريب جدا. ممكن اكون علشان انا مش عارفه ايه اللي جاي هيبقى عامل ازاي، واكيد الفيو مش هيبقى عامل كده. فانا بحب الفيوز جدا، فيعني هفتقد الفيو ده جدا جدا. انا مش عارفه ايه الجاي ومش عارفه الدنيا هتبقى عامله ازاي، بس يعني هاخدكم معايا برضو وانا بكتشف الموضوع دوت باذن الله. انا دلوقتي خلاص لميت كل حاجه اهي، دي كل الشنط، ده بس الشراب بتاعي. هلبسه دلوقتي، دي الشنط، ودول برضو هاخدهم معايا بس، وناقص ارمي الزباله وكده يبقى كله زي الفل. فاحنا هنستوب فيديو الكوارنتين هنا، بس باذن الله هيبقى في فيديو في كل حاجه ليها علاقه بالدورمز وهي عامله ازاي وكل ده. اشوفكم على خير ان شاء الله في الفلوج الجاي. باي باي. واتمنوا لي الخير بليز. ادعوا لي والنبي. باي باي.